اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين. النهاردة راجع لكم بريفيو جميل جدا هكلمكم فيه عن غسالات تورنيدو اللي تابعة لشركة العربي. هقول لكم مميزات الغسالات وهقول لكم عيوبها وهقول لكم أسعار كل نوع فيها بكام. خليكم معايا. تورنيدو عملت لنا أحجام كتيرة من الغسالة الأوتوماتيك، عملت لنا من 6 كيلو لغاية 10 كيلو. تورنيدو ميزت لنا الغسالات بتاعتها بالتصميم العصري الأنيق علشان يتناسب مع التكنولوجيا الذكية. اسم الغسالة ده مصنوع من الستانلس ستيل المطلي بالكروم، وده طبعا بيطمن العميل بطول عمر الغسالة. غسالة تورنيدو اتميزت كمان ان الموتور بتاعها كور الصنع، وده طبعا دي ميزة جميلة جدا هتدينا قوة للغسالة. كمان غسالة تورنيدو اتميزت بألوان جميلة جدا، ففي منها اللون السيلفر وفي منها اللون الاسود في السيلفر. غسالة تورنيدو اتميزت انها موفرة في استهلاك المية وكمان موفرة في استهلاك الكهرباء. غسالة تورنيدو مزودة بترمبة لطرد المية وفيها نظام للحماية من الرغوة الزايدة. كمان هكلمكم عن عدد البرامج بتاعة الغسالات ديت. 6 كيلو 15 برنامج، 7 كيلو 15 برنامج، 8 كيلو 15 برنامج، 9 كيلو 15 برنامج، 10 كيلو 14 برنامج. الغسالة دي بصراحة ممتازة جدا. كمان من مميزات غسالة تورنيدو إنها مزودة ببرنامج سريع. البرنامج ده مدته 15 دقيقة، بيغسل وبيعصر وبيشطف، يعني بيعمل دورة غسيل كاملة. شركة تورنيدو عملت لنا ميزة جميلة جدا، إنها وفرت لنا خدمة ما بعد البيع، ووفرت لنا معاها كمان قطع الغيار بتاعة الغسالة. الغسالة دي بصراحة مفيش أي شكوى جت منها لغاية دلوقتي. غسالة تورنيدو طبعا احنا اتكلمنا عن مميزاتها الكتير، فأكيد هيظهر فيها بعض العيوب. والعيب اللي ظهر في الغسالة إنها أثناء العصر صوتها عالي جدا. كمان هكلمكم عن الضمان بتاع الغسالات بتاع تورنيدو. الضمان بتاعها جميل جدا، 5 سنوات من أول استخدام للغسالة. كمان هكلمكم عن أسعار غسالات تورنيدو ابتداء من 6 كيلو لغاية 10 كيلو. سعر غسالة تورنيدو 6 كيلو 4050 جنيه، ودي اتميزت باللون السيلفر. سعر غسالة تورنيدو 7 كيلو 6415، ودي برضو اتميزت باللون السيلفر. سعر غسالة تورنيدو 7 كيلو المزودة بالمجفف 7100. أما سعر غسالة تورنيدو 8 كيلو فسعرها 7299 جنيه. سعر غسالة تورنيدو 9 كيلو 8649 جنيه، ودي اتميزت باللون الأسود. وسعر غسالة تورنيدو 10 كيلو 9999 جنيه. لو عايزين تعرفوا أي معلومات عن أي ماركات تانية ياريت تكتبولي في التعليقات وأنا تحت أمركم. لو عجبكم الفيديو ياريت بقى ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.